الو مرحبا. الو مرحبا. هلا علي. اي نعم علي. كيفك؟ بتحكي لورينا من اسرائيل. علي الحمادي من الامارات. اهلين بك. احنا اخترنا نتصل فيك من بين كل المتابعين، وحبينا نسألك عن رأيك في اتفاقية السلام بين اسرائيل والامارات. شو رأيك في الموضوع؟ اولا شكرا لاختياري، ثانيا انا سعيد بهذا الاتفاق التاريخي، هذا الاتفاق المهم لجميع شعوب المنطقة. حلو. كمان سؤال علي، بس تسمع كلمة إسرائيل شو أول فكرة بتخطر على بالك، أول مصطلح بتفكر فيه؟ دولة متقدمة، دولة متطورة، هذه الأشياء اللي تجي في بالي في البداية. حلو. كيف استنتجت هاي الأشياء؟ كيف وصلت لمرحلة إنه تعرف إنه إسرائيل هي دولة متقدمة متحضرة؟